مدينة بوسعادة ليست مجرد بوابة لصحراء الجزائر الشاسعة، ولا مجرد مدينة تضم مسجد النخلة العتيق وتوبرز جبل كرداد العتيدة، ولا مجرد منطقة تشتهر بالأطباق الشهية وبصناعة الخناجر والسيوف التقليدية، بل هي معقل من أهم معاقل محبي نادي ملودية الجزائر عبر كافة التراب الوطنية. مدينة تنبض بحب الأحمر والأخضر، أولاد بوسعادة نور ظلمهم ساطع بعشق العميدة. اليوم تزف مدينة السعادة واحدا من أبنائها للدفاع عن ألوان أعرق الفرق الرياضية في البلاد. عمار العرفي، مرحبا بك في أكبر كيانة، وهنيئا لك شرف حمل أثقل القمصان. ولودية يا خويا،